ابو الياح سلم على الناس، سلم على الناس. Hi حبايبي، hi، I love you، I love you. تحب الناس؟ اه بحب الناس، بموت على الناس. ابراهيم بدي اياك برا شوي. ايش؟ بدي اياك دقيقة. موضوع؟ تعال دقيقة. شو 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 دقيقة؟ شغل business، business business. احكي لي. ما بزبط، لازم تحكي لي. هو بس انت قول له انه في تصوير اعلان. لا لا قول له تصوير اعلان. احكي لي شو القصة. انت قول له بس في تصوير اعلان، الباقي كله علي انا والله العظيم. شو بدك تعمل؟ خلص انت قول له. ترى ما برضى يصور اعلان الا بمصاري. هذا مصاري جبتهن؟ والله اخر الدفعة. اي والله بسوي اي شيء عشان هذول. بس انت قول له في تصوير اعلان وامشي مع عزات لانه هو وقع. يعني انت ترك كل شيء علي وانا بصور. شو المصيبة قول لي؟ رد علي بس انت قول له هذا الحكي موضوع علي خلص امسك. الله يستر علي خلص. هذول لي؟ في مجال تقول له هيك؟ تب يلا. تم تم. ايه هذا من وين بتجيب المصاري؟ والله ما بعرف من وين بجيب انت. ما شاء الله. شو يا يحيى؟ ولا لمين؟ هذول الك. الك الك هذول. شوف هذول كلهن الك دعاية. عندي دعاية؟ دعاية. الله يرزقه. بس قبل الدعاية لازم افهمك التفاصيل لانه انا وقعت معهم العقد. بدون تفاصيل. خلص بصور بدون تفاصيل، بصور. انا وقعت معهم العقد. الشرط الوحيد الموجود بالعقد انه لازم اعطيك المصاري، ولازم انت وانت بتصور الدعاية بس تكون مبسوط. بس تكون مبسوط. طلع انت شايف كيف هسه انت مبسوط؟ بس مبسوط بتعمل زي هيك. طلع دعاية حلوة، دعاية. اعطيه اعطيه المصاري. لسه اذا اكتمل العقد في قدهن 4 مرات. شو لي؟ الك. كلني لك. الله يبارك. الله. اكتمل العقد. خلص صور. اصبر اصبر. اسمع احكي لنا شو التفاصيل اللازم يعملها. الشرط الوحيد بس يكون مبسوط. بس؟ اسمع اطلع اقعد بالسيارة. طيب تعبانك بس متحمس، متحمس للدعاية. شو بدك؟ تفتح الباب يا يحيى بتنزل وبتكون مبسوط. تمام؟ بس؟ اضحك يلا. صور. 1 2 يلا. طلع على حالك، طلع على حالك. ايوه تثاوب زي اللي بتثاوب. افتح ايديك، افتح ايديك هيك. ايوه لف حوالين حالك. يا سلام. طلع هيك على السما وافتح ايديك. شم حالك، شم حالك. ارجع اركب بالسيارة. الله يستر، الله يستر. طبيعي مش طبيعي. طبيعي طبيعي. الله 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 يرزقه كمان وكمان. الله. شو خلص الفيديو؟ خلص ما عليك. اشوف اشوف اشوف. اشوف اشوف. لا اول ما ينزل بفرجيك اياه. اول ما ينزل وين بفرجيك ينزل؟ اياه على ال story. لا لازم ينزل، لازم دعاية هاي. دعاية. ولك لا مصيبة. لا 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 ترد. لا انا بجيب لك مصيبة هيك، حدا بعطيك هيك عشان مصيبة. خلص طب فرجيني فرجيني اول. اول ما ينزل.